واحد فيكم كيجي بكري وكيلقى التران اون روتار وشحال من واحد فيكم كيجي معطل وكيمشي عليه التران؟ شحال من واحد فيكم كيبغي يمشي لشي بلاصه وما كيعرفش النيميرو دو بيس؟ وشحال من واحد سد عليه باب المدرسه بسبب التخام؟ هذا هو المشكل كيعني من المغاربه كاملين، نتوما ونتوما وحنايا وحتى هما. هادشي علاش قلنا لكم الحل اللي غادي يحل لكم هذا المشكل ديال ديبلاسمون اي كوريسبوندونس. قلنا لكم اون ابليكاسيون موبيل كتغروبي كاع لي زانفورماسيون كونسيرنون لي مويان ترونسبور بوبليك كي سون ديسبيرسي في لي سيت ويب او 3 سيت ويب حتى 4. اون ا ميتر ا ديسبوزيسيون لي مويان دو ترونسبور بوبليك بور arriver à la destination. Cela veut dire que باش في l'application ديالنا عطينا واحد دي سوجيستيون باش تعرفوا كاين لو موين ترونسبور convenable pour arriver à sa destination le plus rapide time. Il annonce des positions et retards à l'aide d'une boîte de commentaires. Cela veut dire que l'utilisateur de l'application, il a le droit de partager son cas avec les autres utilisateurs de l'application. Ça veut dire que في البيس وعارفه غيدير retard كنروح بحال واحد لابتي كومونتير كوم سا الناس اللي في شي ستاسيون زعما كيعانيو البيس غيعرفوا بلي كاين الروتار ولا خافوا لي يمشيو مثلا leur travail غيبدلوا لو moyen de transport. Accès l'application درنا حتى les touristes elle est multilingue. Ça veut dire que تقدر تمشي تبدل la langue français anglais pour les otaku كاين حتى japonais. On sauvegarde une map accessible hors ligne. Ça veut dire واخا ما تكونش عندك ان accès internet ou bien ما عندكش 3G ولا شي حاجه كاينه اون مابس كتبين لي في لونطوراج ديالك كتبين لك كاع لي تراجي باش تمشي لقرايتك ليس الترافاي اي حاجه. ابري اون اليرت دي فواياج بريفو دو جيراتور سولون سون غارد بيرسونيل. سا فو دير انا في لاجوندا ديالي دايره في لو 30 غادي نمشي لكازا. لابليكاسيون باش كوصل لو 30 كدير لك اون اليرت كتعطيك بلي اليوم غتمشي لكازا تعطيك لوغور ديال التران ما كاين فيه روتار ولا حتى حاجه. اي فوالا جو دون لا بارول ا مون امي. بالنسبه لي كليون ديالنا لي بروميير كليون سون لي ستوديون حيت حنا كنعانيو بزاف من هذا المشكل. ابري لي فونكسيونير لي فواياجور لي توريست اي بيان سور لي اوتيليزاتور دو سمارت فون. وباش نبوبليو وترجع لابليكاسيون ديالنا بوبولير الوغ اون اورا بوزوان ديال ريزو سوسيو اللي كلشي عندنا فيسبوك كلشي. المهم دي بانو دو بوبليسيتي دون لي ستاسيون ترام تران اي بوس دي بانو اللي غادي نديروهم في هاد لي ستاسيون. البلاي ستور كلشي عارف وبوش اوري. ولا فاز ديفالواسيون ديالنا نحتاجو الا بغينا نعرفوا لي كومونتير ديال لي زوتيليزاتور ديالنا مخليين لهم واحد لا فاز فين يخليو لنا دي كومونتير يعني واش عجبتهم لابليكاسيون شنو بغاو يبدلوا فيها. Le choix à vous. Et puis pour les relations clientèle, مثلا عندنا خديجه كليون فيدال ديال الابليكاسيون مشات دارت ان كونت بريفي عندنا في الابليكاسيون وجابنا 3 ديال لي كليون. جابت لينا سميره حسن وروبير كي ان توريست. من بعد ملي كدير غراس ا سا كتجمع ان بوان في الكريدي ديالها. ابخي وملي كتجمع هاد البوان في الكريدي ديالها ديزولي وملي كتجمع هاد البوان ديال الكريدي ديالها ملي كيرجع الكريدي ديالها فيه 50 بوان حنا كنعطيوها كادو بيان سور باش نغانيوها. وهاد الكادو يقدر يكون ابونمون ان موا ديال الترام ولا فواياج غراتوي الي و روتور ديال الترام ولا ابونمون ديال الموا في البوس. الوغ حاجه كبيره. وحيت حنا كنعرفوا كنبغيو نخليو لي زوتيليزاتور ديالنا مرتاحين حتى الا شي نهار ما كانش عنده الويفي ولقيناه باللي ماشي كيف عاد توشا في لي زوغير بحال هادو اللي كيديروا لا نافيت كنصيفطوا ليه ميساج في التليفون ديالو فيه لي زانفورماسيون اللي كياخذهم في لابليكاسيون. وبور لي سورس دو ريفوني ديالنا كيما لي زابليكاسيون كاملين كاينه بوبليسيتي هذه حاجه معروفه يعني بلا ما نتناقشوا فيها. الوغ غنتقلوا حنا بغينا باش ناخذوا واحد الريفوني بوتونسيال اللي كلشي كيسعى ليه. باش ناخذ هذا الريفوني بوتونسيال كاين الكونت بونكير اللي عارفين بان المغرب دائما المغاربه ما غيبغيوش يديروا كونفيونس في الكونت بونكير حيت عارفين لاكاج عارفين شحال من حاجه. الوغ بور ايفيتي تو سا غادي نديروا ان بارتناريا افيك لي اسوسياسيون ديال انوي ميديتال اي ماروك تيليكوم اللي غادي ريشارجيو السول ديالهم حنا كناخذوا الريفوني بوتونسيال ديالنا منه. بور بايي وهذوك اللي غايبيو حيدين دو كونت كاين واحد بريفي واحد بوبليك. حنا بوبليك كنعطيو فيه جميع لي زانفورماسيون ولكن كنعطيو دي زوتر فونكسيون اللي كيخلصونا. بايي بور افوار اون انتيغراسيون دو سون اجندا افيك لي زانفورماسيون د لابليكاسيون كما شرحت صفا. اتر او كورون دي زيفينمون الا كنتي مثلا في كازا كيعطيوك راه كاين ستارت اب ويكاند في كازا الوغ كي انونسيو لك لي زيفينمون اللي كاينين في لونتوراج اللي انت فيه وكيجيو لوكاليزيو لي ستاسيون بوس تران. المهم بري دابونمون ديري 15 درهم باغ موا